تشيك. بيانفينيو في عصر الفتن، في عصر الانحطاط، في عصر المحن، عصر فيه مخططات قاعدة تصير، في حاجات مش مفهومة دونك لازمها تفسير. باش تفهم واقع الحاضر لازم تفهم الباسي. انا نعطيك التاريخ اللي ما يتقراش في الليسي، سياسة المراحل نفهمك ليستوريك، ايتاب باغ ايتاب نعطيك لافريز كرونولوجيك. اول مبادرة التاريخ متاعها كان بعيد بين تيدر هرتزل والسلطان عبد الحميد. تيدر هرتزل مؤسسة صهيونية، سلطان عبد الحميد يحكم الدولة العثمانية. المطلب كان خبيث، كان واضح ومحدود، يتنازل على فلسطين وتولي دولة لليهود. السلطان رفض، كانت عنده نخوة بلا أطماع، قالهم مستحيل قطعة من أرض الإسلام تتباع. ومن غادي بدا التخطيط وبدات المنظمات كالاتحاد والترقي كما تركيا الفتاة. منظمة بتخدم وتحارب كونتر الدين، الأعضاء متاعها الكل كانوا من الماسونيين. الهدف متاعها هو الإطاحة بالسلطان وتبدل الإسلام بالقومية والأوطان. وكيف هكا تقضي على الخلافة الإسلامية وتبني وتأسس تركيا العلمانية. الوغ لا تركي تولي بوابة الإلحاد، تفتن العرب وتولي الباب اللي يدخل منه الفساد. مع مصطفى كمال يزيد في العلماء ويصوروه قائد عظيم، تكتيك صناعة الزعماء. باش تفهم البروسيسوس وتكنيك المؤامرات لازمك فيزيون استراتيجيك تواكب التطورات. العصر هذاك كان جحيم، كان سيل فيه الدماء في الحرب العالمية بين المحور والحلفاء. الدولة العثمانية تحارب كونتر لانجلتير، مالا لانجلتير كان لازمها ان تاكتيك دو غير، ان تاكتيك ضعف بها القدرة العسكرية، مالا تاتاكي الخلافة من الجبهة الجنوبية. مي لازم فما عميل وخائن عليه تتكى، والقاتل اللي تلوج عليه في شريف مكة. تنكيت نتعمق ونزيد نبين، شريف مكة هو المعروف بالشريف حسين. كان طمع في الحكم بالانقلاب ولا الحيلة، كان عنده عقلية الغاية تبرر الوسيلة. مي لو بروبليم سي كو كان ياسر بات لانجلتير كانت تحركم من فوق كيما الماريونات. غرتو بالمساعدات وبالغونفور ميليتير، ليسونسيال يتوغل في الخلافة كي الكونسير. وعدتو بالحكم وبالكوبيراسيون ايكونوميك، وبار كونتر يعمل انقلاب على الريجيم الاسلاميك. ومع مكمهون في مصر بدات المراسلات كيفاش يطيحوا النظام الاسلامي بالانقلابات. وهوني وصمة عار جديدة في تاريخنا تتكتب، خيانة عظمى حركها لورانس العرب. مي بيان سور الخيانة ما نسميوهاش خيانة، العب بالمصطلحات نعطيوها اسامي مزيانة. الحرب الصليبية يكونتر اهل القبلة، نعطيوها اسم الثورة العربية الكبرى. وهكا يبدا يتنفذ البلان تاع ابليس، وغدروا بالشريف حسين في الكواليس. في روسيا صير معاهدة سايكس بيكو في لو 16 ماي 1916، كان سيتو ان اكور صار بين لانجلتير وبين لا فرنسا، ينص على تقسيم الدولة بعد لا ريزيستانس. لا فرنسا تاخذ سوريا ولبنان بلعبة بوليتيك، لانجلتير تاخذ الاردن والعراق ببلان ديابوليك. كان بعد بعام في 1917 يتبدل الوضع وتصير برشا تطورات. في روسيا تقوم لا ريفوليسيون بولشيفيك، وبدات بوادر تأسيس لونيون سوفيتيك. فلاديمير لينين يأسس دولة شيوعية، نص الحكومة من أتباع الصهيونية. وكيف هكا لي سيونيست ولات عندهم انفلونس، صار تطور باش يكون عنده دي كونسيكونس. لي جويف ولات عندهم بوزيسيون ياسر فور، هذاك علاش في نفس العام جا الوعد تاع بلفور. لانجلتير كان لازمها تكثف الجهود وتقدم الوعود باش تكسب رضا يهود. دونك لازمها تلعب لعبة للعرب وتعطي فلسطين اليهود فوق طبق من ذهب. مي لازمها ما تبانش كقوة استعمارية وتدخل تحت ثوب حماية الثورة العربية. من منطلق هذا لانجلتير بدأت تتحرك ولعبت اللعبة مع كامل اتاتورك. مصطفى كمال كان من اكبر اعداء الدين، كان قائد الجيش العثماني في فلسطين. خيانة اتاتورك هي تثبت في الكريز، رجع بالجيش وخلى الطريق للانجليز. وبار كونتر في تركيا بعد ينصبوا زعيمة ويحارب الاسلام ويولي قائد عظيم. وكيف هكا تدخل الانجليز بالحق الدي مخبي، يدخل الفيلق يقودوا الجنرال اللمبي ويقول الجملة المعروفة التاريخية: طوى بركة وفات الحروب الصليبية. وتطيح دولة الخلافة الإسلامية في بلاصة الإسلام تجي القومية العربية. هك شوفت لا تكتيك واللعبة كيفاش ملعوبة، كيفاش خسرنا فلسطين تحت اسم العروبة. ملي صار هذا كل سي كو لا بروميير بارتي، مازال فما ان دوزيام كوشمار باش يجي. مي بيان سور اللي جاي هو لو بلو دانجورو مع الثورة المصرية في 1952.
بعدها بعامين يتم اعلان الجمهورية بقيادة عبد الناصر الدولة اشتراكية. بيان سيغو سوسياليزم كان سيد الاحكام، اختاروا منهج كارل ماركس على منهج الاسلام. وزادت ماتت الشريعة الاسلامية وطلعت اقوى شعارات القومية العربية. حكومات لا دينية ما تحكمش بالاسلام، تحكم بالعلمانية، عندها الدين كله اوهام. جمال عبد الناصر كان هو ابو القومية، كانوا يشوفوا فيه بطل الامة العربية. ذاك علاش تاريخ اسود في الامة تكتب كي تأثروا بالقومية برشا زعماء عرب. في العراق يجي صدام حسين، ويجي ياسر عرفات في فلسطين. في ليبيا يجي القذافي بعد ما الحكم تقلب. في نفس العام في سوريا جا حافظ الأسد. في تونس جا بورقيبة، في الجزائر أحمد بن بلة. زعامة قومية ما تستعرفش بالملة، ما تحكمش بالإسلام، تتبنى لا لايسيتي بمنهج العلمانية، تحكم لا سوسيتي. نفسر لك العلمانية نعطيك لا ديفينيسيون، هي سيباراسيون بين ليتا وبين لا غوليجيون. معناتها ينحيوا الإسلام ويحطوا قوانين وضعية جايبينها من الشيوعية ولا الثورة الفرنسية. بلغة أخرى هما أقوياء ما يستحقوش العون، بلغة أخرى هما أعلى من إله الكون، بلغة أخرى فريمون ما لقيت ما نقول. فولتير وكارل ماركس زوز أعلى من الرسول. مالا بيع شراب واعمل بيوت للزنا، شي همك في القرآن وامشي حل الربا. لازمك تغزر للدنيا بنظرة تقدمية، واخطأك من الإسلام، الإسلام راهو رجعية. دوماج اليوم كي نسمع لي يتقال الزعماء هادو ما يصوروهم نكي الابطال. انا استقلال القومية عندي ماهوش استقلال، ودرابو بلادي ماهوش روجي بلون فيه نجمة وهلال. انا درابو بلادي عنده تاريخ مجيد، اللون متاعو اسود وفيه راية التوحيد. انا بلادي من المحيط الخليج، هذاك علاش كي نسمع كلمة فلسطين وحدي نهيج. جاني نقولها وما يهمنيش في الشتائم، ماني نقولها ولا اخاف في الله لو ما تلائم. ماني نقولها اون طونك رابور يحركني الايمان، لا بديل على الاسلام لا بديل على القرآن. كنا دولة واحدة تحت راية الخلافة، لا تفرقنا حدود لا تفرقنا مسافة. عنا رب واحد كان عنا عقيدة واحدة، كنا اخوة في الاسلام والشعوب الكل متحدة. اليوم جات القومية والالحاد بيفرقنا بعدنا على بعضنا وتشتتنا وتمزقنا. اليوم ولينا انا تونسي وانتي جزيري والاخر مصري. القومية العربية اليوم نستني في اصلي، هذاك علاش كنشوف شي يصير نبقى حاير بين اخوانا المصريين واخوانا تاع الجزائر. على بارتي فوت عادي تطيح الارواح، لازم الشعب المصري يموت بالشعب الجزائري يرتاح. ومن بعد ضربنا الفيروس احنا توانسة نتحالفوا في المصريين، بتسكرة للجبانة خاصة على أسرى الترجيين. الناس بكات بالملايين ما بكيناش عليهم كيف أسرى العراق وفلسطين. بورتون في فلسطين الجون تجاهد على الإسلام، الجيش يبدا وراه والمدرعات قدام. ما يغيبناش كي يطيح أسير في الأيدي الصهيونية، قد ما يغيبنا واحد يجاهد ويدافع على الجمعية. زيد الفيراج غادي كشوكاني أنا لهنا في بلاصة يستغيث بربي غني حومة الحماية، يستغيث بالقومية وشعارات الوطنية. شباب لعبوا بيه السهويت الإسلامية. بار كونتر ما قلتلكشي اسكت ولا أبقى كالم، نعرف باللي حاكم مصر غادي هو الظالم. ما قلتلكشي طبس راسك ولا أرضى بالظل، اقسم بالله أنا هنا نغلي وقلبي تعبى غل. مي كانت عندي نظرة بعيدة وإن فيزيون بوليتيك، مش كيما برشا رابرات حابة تعمل بيبليك. كنت قادر نخرج راب كل ميسيل، نزيد نأجج الفتنة ونخلي الدم يسيل. كنت قادر نسب شعب وحكومة مصر، مي عارف باللي هذا كلام ما عنده وين يوصل. النصر راهو ما يجيش بالسبان، ما يجيش كي نشعل النار ونزيد نشر العين. السبان والشتائم مش من منهج النبوة، الحكمة والحجة هما اللي فيهم القوة. وبيوست الراب متاعي الكل قايم على التحليل، هذاك علاش ما ننفعلش نعطيك راب كله تفسير. الور افهمني وركز وما تبداش مشنج، العب لهم كيما السيستم في بارتي شطرنج. باش تفهمها لازم تخزر القدام، لازم عندك لا مونتاليتي بسيكو ام، لازم عندك لا ستابيليتي بسيكولوجيك وفيزيون انترناسيونال وانتيليجونس اناليتيك. لازم عندك فيزيون تقدر تكشف المستور، عندك فيزيون تقدر تقرا ما بين السطور، باش ما تطيحش في البياج كيما صار معاهم هما. وتقدر تعمل فرق بين الشعب والحكومة، حكومة والاعلام المصري اشترهم عملاء، والشعب مسكين هاوي قاسي في الشقاء. يعني نقولها وما يهمنيش في الشتائم، ماني نقولها ولا اخاف في الله لو ما تلائم. جو مون فو من سياسة الحكومات، الشعب التونسي والشعب المصري زوز يبقاو اخوات. ما تخليش القومية والعروبة تأثر فيك، ما تتبعش شعارات لزيتالايك. انا عندي يقين وما في حتى دود، امة اجتمعت على الاسلام ما تفرقهاش بارتي فوت. حكيتلك على القومية جست من لو بلان استراتيجيك، من لو بلان ميليتير ولو بلان جيوبوليتيك. توا نفسر لك من لو بلان مونتال، من لو بلان بسيكولوجيك ولو بلان تاع حرب الافكار.
كيما العادة ركزوا باش نبدا نفسر. نرجع بيك سنين التالي نحكي لك التاريخ تاع مصر، نحكي لك تاريخ الأمة وين بدات تعاني. عهد التغريب الفكري جمال الدين الأفغاني، عهد نشط أشباه المثقفين والأفكار العلمانية اللي تحارب في الدين. التاريخ رافع الطهطاوي وتاريخ طه حسين وتلاميذ محمد عبدو كيف أمثال قاسم أمين. العهد كامل أتاتورك وعهد سعد زغلول والدعوة للتبرج للفسق والفجور. عهد التأويل والتحريف الفتاوي، عهد تحرر المرأة تحت راية هدى الشعراوي. طلعت شعارات القومية والإلحاد والحرب الفكرية اللي كانت تنشر الفساد. الطعن في الدين ولات اسمه جرأة، الانسلاخ على الإسلام سماوه تحرير المرأة. وطلعت ناس تحكي باسم الدين، علماء عملاء شرهم منافقين، علماء بلا ميثاق قلوب كلها نفاق. والأزهر الدنس بمصطفى عبد الرزاق. واحنا زاد ضربنا الفيروس في البلاد في العهد القديم بافكار الطهر حداد. والنتيجة سيكو فسخوا الشريعة الإسلامية وفي بلاصتها حطوا مجلة الأحوال الشخصية. هذوما شخصيات يصوروهم عظماء وانا نبقى ديما نخزر لهم سفهاء. وما تقوليش طبال دغوا وتفرض عليا سكات وتقولي ما عندكش الحق تنقدها شخصيات. ما قبل ما تقف وتجوجي بسيكو ام حسبهم قبل كيف انتقدوا الإسلام. ما عنديش الحق نقد شخصيات معروفين ونورمال عندكم هما كيف ينتقدوا دين. بغاف هذوما ناس قلوبهم على الحق مال، دعاة للتبرج الفسوق والانحلال. واليوم على خطاهم او جانا جيل جديد، نفس الجيل اللي طايح السلطان عبد الحميد. ناس ميدياتيزي واصلين في الاعلام بافكار العلمانية اللي تهدم الاسلام. تشوف التقدم في العراء والزنا، ذاك علاش في ناس ما تيفي سمعنا قلة الاحياء. سمعنا اكت خيس مريضة لازمها تتعالج، قاعدة تقول هوني في كلام ما يتقالش فريمون. مالا سكوندال فيها ليميسيون، كلام قهاوي ما يتقالش في التلفزيون. وبعد تجي تحمل راية الأمة وتفتي في الحجاب وتفهم في الفقه والسنة. الحمد لله عنا هكا اكتريس تقود المرأة والأمة بالشامبانيا والباستيش. شوف دي رياليزاتور عندهم كومبلكس، عندهم قرن في الدومين يحكيونا كان عساكس. يا تشوف أفلام تشوه الإسلام والبوليتيك، يا تشوف أفلام الكل خماج كلها ايغوتيك. سينما كلها دعارة معبية بالقذارة، كي ثوروا مرا في الفرش عندهم قمة الحضارة. ما لا يجا نعطيك مثال للتقدم العرب في حلق الواد عصفور اسطح وسفايح ذهب. ونشوفوا بنات بلادنا والمرأة التحررية كيفاش تشرفنا في السينما المصرية. يعطيوها دي ميداي في الفساد ودي ديبلوم، أقوى أكتريس في السيت السكس.com. اسكو المرأة لازم تعري باش تواصل فنها، اسكو المرأة باش تتقدم لازم تعري بدنها. باش تتقدم لازمها في الحمامات وحدا صيف، باش تتقدم لازمها تشرب وتتكيف. وكي تلبس الحجاب هذه تولي ريغريسيون. العفة رجعية ما تواكبش السيفيليزاسيون. يصورونا في الإسلام فيروس قاعد يهدم، والإلحاد والعراء هو اللي يبني التقدم. هذاك علاش ولاو يميعوا في الشباب، ولينا نشوفوا الجوت ميني يفتي على الحجاب. نشوفوا حيرة مسلمة ضايعة في أوهامها، بورتون السنة وكتاب الله قدامها. شوفوا ناس حابة تغرقنا في الشهوات، يجادلوك بالباطل ويغطيوا الحق بالشبهات. شيخة كيما المكان بستيل نعومي كامبل، تفهم القرآن خير من أحمد ابن حنبل. هذاك علاش البلاد بدوا الحجاب بالبيرسينغ. جينيراسيون مكتوب جينيراسيون كاستينغ، هذه تكنيك دو مانيبيولاسيون مونتال جاية من ان دي مول انترناسيونال. الصهيونية تسير لي ميديا في لا تونيزي، ولاو حركونا كيما في لابسيكو كينيزي. لي ميديا تفورماتيلك مخك كي ديسكات، تولي تسيرك وتحركك كيما لي ماريونات. هذاك علاش ولا عنا شباب مهمش، شباب كي تجي تفسر له ما يفهمش. نشوفو لي تروبل دو لا بيرسوناليتي، شباب عنده اون كريز ديدونتيتي. نشوفو شباب ضايع ما عندوش ايمان. نشوفو لي زوموسيكسيال وبنات ليزبيان، كترو لي بي دي وبنات الجوت ميني. لي كالان في الشارع اليوم ولات غراتوي. نشوفو لي زيميسيون كل يوم في التلفزيون، العباد تصفق وتشطح على لي شانسون. الشعب العراقي يموت ويتكفن بالكفن، ما يهمش هما في وطن واحنا في وطن. هذه سياسة التفريق، هذه لا بوليتيك تاع لي زيتالايك. اخواتنا في فلسطين يغتصبوهم اليهود، واحنا هوني نتفرجوا باسم الوطن والحدود. خلينا ملا شيخين نشجعوا في البارتيات، تنكيت كل سامدي سوار فما شيخة وخرجات. هانا شيخين بالغناء والمسلسلات، نعيشوا حرية الوهم وقلوبنا في سبات. هذه القومية العربية هاك تشوف المآسي، شوف التغريب الفكري وزيد التغريب السياسي. فلسطين ما تبكيش كان باعوك الحكام،
او جايك جيل باش يرفع راية الاسلام، او جايك جيل ما يخافش لا من الموت لا من الحبس، جيل يتمنى تكون عنده 1000 نفس، نفس ورا نفس تموت عجلك يا غزة، على الجثث متاعو تترفع راية العزة.